الذكاء الاصطناعي دلوقتي وفر علينا وقت ومجهود كبير جدا في صناعة المحتوى بكل أنواعه. وفي الفيديو ده إن شاء الله هنتعرف على فكرة قوية جدا هنعملها بالذكاء الاصطناعي بالكامل وبشكل مجاني تماما. استعد عشان الفكرة حقيقي حلوة ومربحة جدا لما تشتغل عليها وتبيعها. جاهز نبدأ؟ يلا بينا. الأول هعرفك بالأدوات اللي هنستخدم في الأول موقع شات جي بي تي علشان نجيب فكرة قوية ونعمل البرومت اللي هننشئ بيه الصور. تاني حاجة هنستخدم موقع ميتا اي اي عشان نحول البرومت لصور. تالت حاجة هنستخدم موقع كانفا عشان نصمم الكتاب بشكل احترافي ويكون كويس وجذاب. رابع حاجة هنتكلم عن ازاي نسعر الكتاب وكمان ممكن نبيعه ازاي. يلا بينا نروح نشوف هنشتغل ازاي. كنت قاعد بدور ازاي اجيب فكرة كويسة ممكن تكون مربحة، وبدأت ادور لحد ما لقيت فكرة قصة القصص الملونة للأطفال. بدأت اني اعمل سيرش واخد افكار عن الموضوع. لقيت ان موقع امازون منزل ناس بتبيع القصص الملونة بالفعل، وفعلا في ناس كتير اشترت زي ما احنا شايفين قدامنا دلوقتي. دي بعض القصص الموجودة على الموقع، وانا شايف ان سعرها معقول. يعني قصة ممكن تتكون من 10 صفحات بتلاقي سعرها 79 جنيه، وهنا 60 جنيه، وهنا 98. وفي بقى لما تقعد تدور كتير زي ما انا عملت هتلاقي ان في حاجات اسعارها عالية جدا، ممكن توصل ل 200 و 300 جنيه. المبلغ لما بتحسبه بتلاقي نفسك انك ممكن القصة تبيعها لواحد واثنين وعشرة ومية، فبالتالي بتجيب المجهود اللي انت عملته. انا رحت على شات جي بي تي وقلت له انا عايز اعمل قصة كرتونية ملونة للاطفال تكون بتقدم فايدة ونصيحة للاطفال من سن 4 سنين ل7 سنوات. وقلت له كمان ان انا عايز افكار عشان انا ما عنديش افكار اشتغل عليها. كل البرومتات دي انا هسيبها لك في فايل صغير في وصف الفيديو، تقدر انك تبقى تحملها وتشوف انا كتبت له ايه. بدأ انه يديني 5 افكار. الفكرة الاولى ياسين وفرشاة الاسنان السحرية، وسلمى والضوء الاخضر، ادهم والكرة الطائرة، مريم لا تكذب، علي والزهرة الحزينة. الحقيقة انا عجبتني الفكرة بتاعت مريم لا تكذب، اخدتها وكتبتها له تحت وقلت له ان الفكرة دي كويسة ومحتاج منك تكتب لي النص اللي هيتكتب على كل صورة، وكمان برومت لكل صورة من الصور ال10، وكمان اكتب برومت موحد للشخصيات اللي هتكتب عشان اطلع بيها شخصيات ثابتة. وقلت له استخدم كلمات بسيطة سهلة الفهم للطفل، وحاول ان تجعل القصة كوميدية وجذابة. والجزئية اللي هنا دي انا عايز اكد عليك فيها لما قلت له اكتب برومت موحد للشخصيات اللي هكتبها، علشان لما اجي اعمل الصور من كل برومت ما يطلعليش شخصية مختلفة عن التانية اللي كانت في الجزء الاول من القصة. لازم كل الصور تكون ثابتة في كل المشاهد، عشان كده طلبت منه برومت واحد موحد للشخصيات. مهمة قوي النقطة دي. بعدين هو بدأ يقول لي ان البرومت الموحد للشخصيات الثابتة في كل الصور قال لي ان الطفلة اسمها مريم واداني المواصفات بتاعتها، وبعدين قال لي ان امها امرأة في ال30 بشرة بيضاء، وهكذا اداني كل التفاصيل بتاعتها. وبعدين بدأ ان يقول لي مشاهد القصة. قال لي ان النص بتاع القصة هيكون مريم قاعدة على الارض بتلعب، ده المشهد الاول. وبعدين قعد يقول لي ان الصفحة التانية المواصفات بتاعتها، وطبعا البرومت بتاع الصورة قدامي اهو. وبعدين بدأ لحد ما وصل معايا لحد البرومت رقم 10. فانا جيت لقيت ان هو كاتب لي بالعربي، انا كنت نسيان اقول له اكتب لي بالانجليزي، ولكن هقول لك المعلومه دي دلوقتي ومش مشكله، بس خليها عندك عشان لو وقعت فيها. بدات هنا قلت له اكتب لي البرومت كلها باللغه الانجليزيه. فعلا بدا يترجم لي كل البرومت اللي فات، ترجمه لي للغه الانجليزيه. بعدين اخدت البرومتات وبدات اشتغل عليها. بس قبل ما اقول لك على النقطه دي هضيف لك نقطه كمان. انا حبيت ان انا عشان اظهر لك الجزء ده في الفيديو قلت له ايه المقاس المناسب اللي اصمم فيه القصة. قال لي ان في مقاسات بتخص الشاشات، العرض الرقمي ده PDF او لتطبيق او لشاشة تابلت، ودي بتكون مقاساته. وقال لي كمان
يعني مجموعة مقاسات سواء للشكل العرض العمودي أو للهاتف المحمول أو الشاشة الكاملة، واداني المقاسات. وكمان قال لي لو للطباعة قصة ورقية بتكون A4 أو مربع، واداني المقاسات اللي اشتغل عليها. أنا قصدت أقول لك الجزئية دي عشان لو مش عارف ونسيت المقاسات يبقى ترجع لشات جي بي تي وتسأله، هو هيرد عليك ويقول لك المقاسات. بعدين هو رشح لي، قال لي افضل اختيار مرن يعني كويس ينفع للطباعه وللرقمي اللي هو المقاس الاي 4 العمودي. قلت له تمام. بعد كده قلت له عايز البرومت الخاص بالشخصيات، كل شخصيه ليها برومت انجليزي لوحده، يعني مريم لوحدها والارنب لوحده ومامتها لوحدها، على اساس لو عندي مشهد ما فيهوش الام يبقى اخد البرومت بتاع شخصيه البنت لوحدها واحطه مع البرومت بتاع المشهد فقط، والام ما تبقاش ظاهره. وبالتالي هو فعلا نزل تحت وكتب لي الكلام ده، وقال لي ان مريم اللي هي الجيرل كتب لي البرومت بتاعها، والام كتب لي البرومت، وكمان كتب لي البرومت بتاع الارنب. موقع ميتا اي اي هو مجاني بالكامل، تقدر تعمل عليه عدد كبير قوي من الصور، ان شاء الله 1000 صوره في اليوم، مفيش مشكله اعملهم وعلى مسؤوليتي. الموقع شغال معاك لحد الوقت اللي بعمل فيه الفيديو ده، الموقع مجاني تماما بالكامل بالكامل، تقدر تعمل اي عدد صور. كل اللي انا عملته ان دخلت على موقع ميتا اي اي، ولو انت اول مره تسجل عليه بمجرد ما هتيجي في جوجل عادي وهتكتب ميتا اي اي وتبدا تدخل على اول خانه سيرش، المفروض ان هو هيدخل معاك على يعني الشاشه هتفتح معاك كده، ولكن هيجيب لك قائمه ويقول لك انت عايز تدخل على موقع ميتا اي اي ازاي. هيطلب منك يا اما تسجيل بالانستجرام يا اما التسجيل بفيسبوك، وانا اخترت التسجيل بالفيسبوك وضغطت عليه وبدأ فتح معايا الموقع بالشكل اللي حضرتك شايفه قدامك بالشكل ده. هضغط على كلمة تخيل وبعدين هبدأ اجيب البرومت. وهنا كانت المفاجأة اللي انا برضو ما كنتش عارفها، اللي هي ممكن اكتب بالعربي في الموقع ويطلع لي نتيجة حلوة خالص. انا رجعت الاول للبرومت العربي وبدأت اخد اول حاجة، اخدت وصف الشخصية الثابتة، اخدت الجزء ده. المشهد الاول هتكون فيه الام، لان هنا بيقول لي مريم كانت قاعده على الارض بتلعب وماما نادتها وقالت لها خلصت واجبك، ومريم قالت بسرعه طبعا خلصت كله، يعني الام والبنت موجودين في المشهد. فاخدت البرومت كامل بتاع الام والبنت اللي هو وصف الشخصيات، وبعد تخيل قلت له بيست، وبعدين رجعت تاني على القصة الموجودة واخدت البرومت الخاص بالمشهد الاول وقلت له نسخ، ورحت على موقع ميتا برضو وقلت له هنا كده بيست. بس لاحظ معايا ان هو قال لي طفلة صغيرة كرتونية حسب وصف الشخصية الموحدة، فانا همسح الجزئية دي لان هنا انا كاتب بوصف الشخصية فمش محتاجها، وكمل باقي البرومت. خلي بالك هنا ان هيظهر معاك في الجزئية دي تختار المقاس اللي انت عايزه. انا هنا هختار المقاس المربع، ضغطت عليه وبعدين قلت هضغط على السهم اللي هنا، مش هياخد وقت نهائي على ما يجهز لي. هيجهز لي 4 صور زي ما حضراتكم شايفين، هيبدأ يجهز 4 صور ل4 مناظر مختلفين للي انا طلبته. بالفعل هو دلوقتي جهز لي ال4 صور بتوعي. عندك هنا كذا ستايل تقدر تختار منهم الوصف الستايل اللي عايز تعمل بيه الشخصيات بتاعتك. هو هنا اختار عشوائي، فانا هقول له انا محتاج ان البرومت بتاعي تعمله لي بالستايل الكرتون. هيبدأ دلوقتي يعمل لي 4 تانيين بالستايل الكرتوني. بمجرد ما اخترت الستايل الكرتوني هبدأ مجرد كل مرة ان اجيب، دلوقتي هو جهزه اهو، هبدأ كل مرة اجيب بس البرومت واحطه في مكانه وهضغط على اعادة انشاء، هيبدأ انه يعمله لي، مش محتاج ان انا اعمل الخطوتين دول، خلاص هم ثابتين معايا. دلوقتي هو جايز لي 4 صور، اي صورة تعجبك في ال4 دول اطلع، بمجرد ما هتقف على الصورة زي كده في سهم هنا بيقول لك داونلود، لو ضغطت عليه هيبدأ يحمل معاك. دلوقتي انا جهزت المشهد الاول، هروح امسح كل الكلام اللي انا كتبته ده، همسحه وهاجي تاني هروح اجيب البرومت التاني بتاعي، هجيب برومت الشخصيات اللي انا محتاجه، هقول له كوبي وهاجي عند الموقع واقول له نسخ، وبعدين هاجي على البرومت التاني بتاعي
وهقول له نسخ بتاع المشهد التاني، وهاجي هنا واقول له بيست، وبعدين هقول له انشاء. هيبدأ دلوقتي الموقع بيحمل معايا اهو. هيبدأ دلوقتي انه يجهز لي 4 صور تاني للمشهد التاني اللي احنا عايزينه. جهز لي المشاهد، ولكن هنا الشخصيات اختلفت، لان انا طبعا المفروض ان انا المشهد كنت بصيت عليه. هو هنا بيقول لي بس الحقيقة الواجب كان لسه في الشنطة ما فتحتوش اصلا. مريم ضحكت وقالت في سرها كدبة صغيرة مش هتضر. هنا واضح ان المشهد التاني كان المفروض مريم لوحدها في المشهد، مامتها مش موجودة. فانا قصدت اعمل الغلطة دي قدامك علشان تشوف ازاي ممكن الاخطاء بتيجي منين. الاخطاء لازم تبص على المشهد بتاعك هنا وتشوف كويس المشهد، هل الام والبنت بيظهروا فيه ولا البنت لوحدها. طيب انا دلوقتي عرفتك ازاي بتقدر تنشئ الصور على موقع ميتا. انا علشان اختصارا للوقت انا كنت مجهز المشاهد قبل ما ابدا الفيديو في التسجيل. انا كنت مجهز المشهد بتاعي بالكامل. هتقدر انك تجربه على اي قصة تعجبك، ولكن انا اختصارا للوقت انا هبدأ دلوقتي في التصميم العملي للمشاهد، لان بالفعل انا عندي الصور وانا وريتك ازاي تقدر تعمل الصور. ملاحظة، كل ما بتنزل صورة اكتب عليها رقم المشهد علشان تيجي بعدين ما تتلخبطش الصورة دي كانت بتاعت اي مشهد فيهم. انا نزلت الصورة دي، قلت كتبت عليها رقم 1 معناها ان دي الصفحة الاولى، وهنا الصفحة التانية، وهنا التالتة، وهكذا لحد ما وصلت لعدد الصفحات اللي انا عايزه. هبدأ دلوقتي اروح على موقع كانفا. انا دلوقتي كل اللي انا محتاجه اني هروح هضغط على هوم من هنا، وبعدين هضغط على السهم اللي هنا، وبعدين هجيب كاستم سايز يعني مقاس مخصص او تخصيص مقاس، وابدا اكتب المقاس اللي انا عايزه. انا من هنا هختار بالسنتيمتر، وهقول له مقاس الاي 4 دايما بيبقى 20 في 30 اللي هو ورقه التصوير العاديه، وهقول له كرييت نيو ديزاين. هيبدا انه يفتح لي ديزاين جديد اقدر اصمم فيه اللي انا عايزه. طيب دلوقتي بعد المقاس ما هيفتح معايا، كل اللي انا محتاجه حاجة بسيطة خالص، ركز معايا. هتروح عندك على شات جي بي تي وهتشوف المشهد الاول بتاعك. هنا في شخصيتين بتتكلم. مريم الاول هو بيقول لك مريم كانت قاعدة على الارض بتلعب، ومامتها ندهت عليها وقالت خلصت الواجب. طبعا هكتب الجزء ده كله في القصة، وهقول وهكتب الجزئية دي اللي هي مريم قالت بسرعة طبعا خلصت كله. لو انت بتنقل الكلام حبيت ان في جزء او كلمة من هنا مش عاجباك تقدر انك تغيرها وتعدل عليها، مفيش مشكلة. طيب دلوقتي انا كل اللي انا محتاجه ان هروح على الصفحة الجديدة بتاعتي اللي فتحت، هروح عند Element وهبدأ اني هعمل لون مناسب للقصة بتاعتي. هعمله ازاي؟ هو اني هروح على هختار المربع عادي او المستطيل، وهبدأ اكبره في الصفحة بتاعتي بالشكل ده. ابدا اغير لونه للون يكون الوان طفوليه. انا هختار اللون ده مؤقتا وممكن ابقى اغيره بعدين. تمام. هبدا دلوقتي اروح على ابلود، وهبدا اروح على ابلود فايل، وهبدا اجيب المشاهد بتاعه القصه بتاعتي هبدا احملها. انا كنت محمل المشهد ده فهحمل المشهد التاني، وبعدين هقول له ابلود فايل، وهبدأ اختار باقي المشاهد بتاعتي اللي انا محتاج اعمل بيها القصة. طيب دلوقتي لحد المشاهد ما تحمل انا هستغل الجزء الاول، الصورة الاولى، المشهد الاول، عشان اعمله بشكل سليم وبشكل صحيح. بعد ما اخترت الصورة او قبل ما تختار الصورة مفيش مشكلة، روح على Element وابدأ اقف هنا كده في السيرش واختار فريم، وبعدين اختار المربع، شكل الفريم المربع بالشكل اللي قدامك هيفتح معاك. ابدأ كبره في المساحة اللي عايز تحط فيها الصورة، يعني الشكل ده كده مثلا. لو احتاجنا نكبره تاني نبقى نكبره. بعد ما عملته بالشكل ده تعالى امسك الصورة بتاعتك وادخل جوه الفريم، هتلاقي الصورة دخلت معاك جوه الفريم بتاعك. طيب لو ضغطت عليه هتقدر انك بمجرد ما انت واقف على الفريم كده هتلاقي فوق هنا بيقول لك الستروك سايز، الستروك ستايل، تقدر انك تسحبه بالشكل ده وتخليه مثلا 5.
علشان يعمل لك استروك اسود حوالين الصورة. تعال نكبر ونشوف. حول لك استروك اسود او اي لون انت عايزه، تقدر تحدد اللون براحتك علشان يكون اطار حوالين الصورة. طيب دلوقتي انا عايز اجيب الكلام بتاعي وابدأ ان انا احطه مع الصورة او في الجزئية اللي فاضية دي علشان يبقى شارح الصورة. كل اللي انا هعمله هروح عند إيليمنت عادي وهكتب هنا مثلا فقاعات كلام وهضغط انتر. هروح دلوقتي لحد ما يحمل معايا، اروح عند شات جي بي تي وهنسخ الكلام اللي انا عايزه. هنسخ الجزء الاول وهجيبه نسخ، وهروح عند الديزاين بتاعي وهبدأ اجي على هيكون حمل معايا. طبعا هتختار جرافيك من هنا، وبعدين ممكن لحد ما يحمل نختار التايب واد هيدلاين ونبدأ نعمل بيست للكلام اللي احنا جبناه من شات جي بي تي. بعدين تبدأ تصغره في المقاس المناسب. خليه دلوقتي بالشكل ده لحد ما نشوف هنعمل ايه. هروح عند إيليمنت الاقي الموقع حمل معايا. اختار الشكل المناسب اللي انت شايف انه ممكن يكون مناسب للكلام بتاعك. تعالوا نجرب مع بعض ونشوف. لو اخترت المقاس ده او الشكل ده، يعني ممكن ان انا اخده واكبره بالشكل ده واشوف هل مناسب ليا. طبعا خلوا بالكم ان انا جبت صورة خطأ هنا. انا كان المفروض اجيب الصورة اللي البنت قاعدة بتلعب. كويس ان حصل الخطأ ده معايا. هضغط على الصورة دبل كليك هنا وهمسحها عشان تتمسح من الفريم، وبعدين هروح عند الابلود بتاعي. ودلوقتي بعد ما هروح على الابلود هضغط على الصورة بتاعت الخاصة بالمشهد الأول وهجيب الصورة بتاعتي وهدخل بيها جوه الفريم. دخلت. أنا كده غيرت الصورة بتاعة المشهد لأن كنت مختارها خطأ من الأول. ممكن تنسق بقى المقاسات بتاعة الأشكال علشان تكون شكلها متناسق معاك بالشكل ده كده، يعني كده كويس تمام. وبعدين انت عندك جزء تاني نفس المشهد اللي هو مريم قالت بسرعة هتبدأ انك تجيبه. ممكن تعمل دوبليكيت من الجزئية دي وتظلل عليه كنترول ايه عشان تظلله كله، وبعدين تضغط بيست كده اتظلل معاك. هتبدأ تظبطه في مكانه. يعني ممكن الجزء ده يكون كبير شوية فانا هصغره كده كويس. وبعدين تقدر تروح عند إيليمنت برضو وتجيب ستايل تاني من الحاجات اللي هي فقاعات الكلام. ولو حابب تجيب نفس الستايل مفيش مشكلة، حابب تجيب ستايل مختلف برضو مفيش مشكلة. شوف انت وذوقك في التصميم. ممكن مثلا نجيب ستايل زي ده كده مثلا ونجرب. ممكن عشان هو مقلوب لفوق نروح عند فليب ونعمل له فليب هوريزونتال بالشكل ده. يعني ممكن يبقى مناسب، بس هلفه شوية واصغره. الكلام هنا ممكن الف الكلام برضو هيدي منظر كويس معايا. ممكن تغير لون الكلام، تغيره مثلا تخلي لونه، ممكن ناخد لون شكله كويس برضو فممكن ناخد نفس اللون بالشكل ده. بكده انت ممكن تكون اكتفيت بأول صفحة عملتها. يعني لو حابب نضيف حاجة تانية ممكن، ولكن كل ما هتكون بسيط برضو دي هتبقى حاجة كويسة. ممكن بس نعدل المقاس شوية، يعني نظبط مقاساتنا شوية بالشكل ده كده. الجزء الأول من القصة تقدر انك بنفس الطريقة تصمم باقي القصة، باقي الأجزاء بتاعت أو باقي المشاهد بتاعت القصة. هاجي عند العلامتين دول اللي هي دوبليكيت بيج وهضغط عليها هيعمل لي بيج تانية بنفس الطريقة. تقدر تضغط دبل كليك هنا وتمسح الصورة دي وتروح عندك على الابلود وتجيب الصورة بتاعت المشهد التاني. الصورة بتاعت المشهد التاني كانت الصورة دي. طبعا انت هتبقى مرقمهم وعارفهم، فهتيجي وتسحبها جوه الفريم بتاعك. وبعدين هتروح على شات جي بي تي وهتجيب الكلام الخاص بالمشهد التاني. الكلام هنا كان بيخص البنت لوحديها فهناخده نسخ كله على بعضه. وبعدين ممكن نمسح الجزئية دي ونمسح الجزئية دي ونجيب الشكل ده بس. يعني الجزئية دي طبعا نكبرها
ونعمل لها روتيشن شويه بالشكل ده، نكبرها ونجيب الكلام ده ونحطه، نعمل عليه دبل كليك يعني نحدده كله، وبعدين نقول له بيست عشان نبدل الكلام بالكلام الجديد بتاع المشهد التاني. طيب الكلام هنجيبه بالشكل ده، ممكن تلفه عشان يبقى متناسق معاك بالشكل ده. طبعا انا حاسس ان فيه مش مظبوط قوي، فانت هتقعد بقى تظبط في الكلام، يعني هتقعد تشوف هيظبط ازاي معاك في شكل الديزاين. يعني ممكن مثلا نخليه بالشكل ده مثلا، ممكن نحاول كده كويس، يعني كده شكله لطيف. وهنبدأ بنفس الطريقة نعمل دوبليكيت ونروح نشوف المشهد الثالث بتاعنا كان ايه، نجيب المشهد الثالث ونشوفه. هنا كانت الصورة رقم 3 اللي البنت بنوتة نايمة على السرير، فهنروح عند الابلود بتاعنا ونشوف الصورة متحملة، متحملة، نضغط عليها ونجيبها جوه الفريم، اتبدلت معايا تلقائي. نروح نجيب الكلام بتاعنا اللي هو بيقول لي في الليل وهي نايمة وجه الأرنب وعمل حاجات غريبة. اوكي، كل ده نعمل عليه سيلكت ونبدله بالشكل ده. بالطريقة دي انت هتقدر تعمل كل المشاهد بتاعتك بنفس الفكرة. ممكن اذا حبيت انك تغير اللون اللي من تحت، ولكن انا بنصحك ان يكون اللون موحد كل الصفحات بتاعة القصة. لحد دلوقتي وانا معاك اهو عملت 3 صفحات، هعمل الرابعة وهكرر كل مرة لحد ما هعمل ال10 صفحات بتوعي، وبعدين هخلصهم بسرعة وهرجع اقول لك انا عملت ايه. ودلوقتي انا خلصت بقية تنسيق الصفحات بنفس الطريقة اللي عملناها، وخلصت ال10 صفحات بتوعي. دلوقتي باقي عندي ان انا اصدر الكتاب بتاعي بالصيغة اللي المفروض تطلع علشان تطبع، او ان انا اسلمها للعميل اللي انا متفق معاه ان هعمل له الكتاب بتاعه. كل اللي انا هعمله ان هروح اضغط على الشير من هنا، وبعدين هضغط على داونلود، وبعدين هختار من هنا الصيغة اللي هي PDF علشان دي طباعة فلازم تكون PDF. هختار PDF ستاندرد، وبعدين هنا بيقول لي انت عايز تصدر الصفحات كلها ولا عايز تصدر يعني صفحات معينة. هعمل تشيك على كله، هو اوتوماتيك بيبقى عامل تشيك على كله. لو انت في صفحة مش عايز تصدرها يبقى هتشيل علامة الصح من عليها، ولكن انا عايز اصدر الكتاب كله فهسيبه زي ما هو. هقول له done، وبعدين هقول له داونلود. هيبدأ هنا يحمل معايا الكتاب بصيغة PDF علشان ابدا اسلمه للعميل بتاعي. دلوقتي هو خلص الداونلود اهو. تعالوا نشوف الداونلود بتاعي. انا يعني هو خلص اهو، لو ضغطت عليه فتح معايا كتاب PDF زي ما انتم شايفين، جودة عالية جدا وحاجة روعة جدا في الديزاين، تقدر انك تسلمه للعميل بتاعك. كده باقي الجزء الاخير وهو ازاي اسوق الكتاب اللي انا عملته. عندك كذا طريقة، ممكن انك تعرف اصحابك واصدقائك انك بتعمل النوع ده من الخدمات، وبالتالي تقدر ان حد يطلب منك. ممكن تدخل على جروبات الفيسبوك او الواتساب اللي موجودة عندك وتنزل حاجة من الحاجات دي كعينة وتبدأ تعرضها على الناس. ممكن كمان انك تبدأ تروح على امازون، موقع امازون اللي كنا فاتحينه زي كده، وتبدأ تشوف طريقة الابلود ازاي تعرض شغلك عليه، وتحط سعر، تشوف تقارن شغلك بشغل الناس اللي موجودة هنا. وليكن مثلا الكتاب ده اسمه ميكي تلوين سلك، يعني هو عامله في كراسة سلك مثلا او حاجة زي كده، فانت بتقارن الشغل بتاعك. هو هنا عرضه مثلا ب60 جنيه، وليكن مثلا ان هو عامله 5 صفحات وانت عامله مثلا 10 صفحات، فما تكتبش 60. هتشوف انت هتقارن الشغل بتاعك بالشغل الموجود. لو هو نفس المستوى يبقى مثلا هو لو عرضه ب 100 جنيه انت عرضه ب 95، اعرضه ب 90 في الاول عشان الناس تبدا تطلب معاك اوردرات. الكتاب الواحد لما هيتباع اكتر من مره ده هيجيب معاك كتير. يعني مثلا لو انت هو هنا ب60 وانت عملته ب50 وفي 10 اشتروا منك يبقى انت عملته 500 جنيه، في حين ان انت الكتاب ما كلفكش اي حاجه وما اخدش نص ساعه تقريبا. يعني الوقت اللي انا اشتغلته عليه ما بياخدش وقت، ولكن انا علشان بشرح فطبعا بياخد وقت وبيطول معايا. دي
موقع من المواقع. ممكن تروح على موقع زي مثلا في فايفر او موقع خمسات، ولكن ده بيعرض الخدمة نفسها، يعني هتبيعه كخدمة. انت حد هيطلب منك صمم لي كتاب معين من الكتب اللي بتصممها، وتقدر انك تصمم له الكتاب، وتبقى متفق عن طريق الموقع متفق معاه على الخدمة اللي بتقدمها. الحاجات دي انا مش هخش في تفاصيلها قوي، لان دي كورسات كبيرة او حاجات ليها شرح لوحديها. ممكن لو عايزين اكتبوا لي في التعليقات لو انتوا حابين نعمل يعني دروس عن ازاي نشتغل على فايفر، وازاي نشتغل على المواقع دي كلها، المواقع العمل الحر. يعني مفيش مشكلة، اكتبوا لي وهجهز لكم فيديوهات للمواقع دي. دلوقتي برضو عايز اقول لك انك لو شات جي بي تي ليه كورسات خاصة انت ممكن تستغلها في انك تطلع منه احلى نتائج واحلى شغل. لو حابب ان اعمل لك دروس عن شات جي بي تي وازاي تطلع منه افضل نتائج، وايه الاخطاء اللي ممكن تتجنبها فيه، وازاي تتعامل معاه وتخليه يفهمك ويطلع لك افضل نتائج، قول لي في التعليقات، وهعمل لك برضو دروس مخصوصة للتعامل مع شات جي بي تي عشان تطلع منه افكار بسلاسة وببساطة، وتكون معاك باستمرار، وتقدر انك تتعامل معاه وتطلع منه افضل النتائج. دلوقتي انا خلصت الفيديو، واتمنى ان يكون عجبك، وان شاء الله هنتقابل في درس قريب هنتعلم منه حاجات جديدة. اشوفك بخير في فيديو جديد ودرس جديد، ونتعلم مهارة جديدة.